نجد أنه في أعقاب خسارة تنظيم داعش إلى معاقله خاصة في الموصل والرقة، أصبح تنظيم داعش أمام سياسة جديدة وهي مناطقية غير مركزية. فإذا نحن أمام إرهاب بدون قيادة، إرهاب بدون الرأس. إذا نحن أمام أيديولوجية متطرفة، ونجد أنه تنظيم داعش على سبيل المثال فقد اتصالات. أجهزة الاستخبارات العراقية أكدت من خلال معتقلين لها بأن تنظيم داعش فقد السيطرة أو فقد الاتصال مع قيادات مع عناصره، ويحتاج إلى بضعة أشهر ربما، وآخرين قالوا ربما سنتين لاستعادة هذه الاتصالات.